السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه الحصة غادي نشوفوا البداية ديال الدرس ديال لا ميكانيك دو بوان ماتيريال اللي هي لا سينيماتيك دو بوان ماتيريال. أول حاجة هاد لو شابيتر ديال لا ميكانيك دو بوان ماتيريال، بما أنه كاين لا ميكانيك دو سوليد فكاين فرق بيناتهم. الفرق بيناتهم هو أنه في هاد لا ميكانيك هادي بالنسبة لي كور اللي غنبقاو ندرسو غادي نعتبروهم كوم دي بوان. ملي كنقول ان كور غنعتبرو بوان بمعنى انه غادي يكون عنده لي كوردوني. فمثلا لي كوردوني اللي كنا كنعرفو سابقا اللي هما اكس و ايغريك و زد. فهنايا الا كان عندي واحد الجسم اللي هو مثلا واحد الكره مثلا، فما يمكنش هنايا نقول لي كره الاحداثيات ديالها هما اكس ايغريك زد، ما يمكنش، لان الكره فيها مجموعه من النقط. فهاد الكره هذه اللي كانت كتحرك عندنا جوج طرق باش ندرسوها. الطريقه الاولى ندرسوها في لا ميكانيك دو بوان. في هذه الحاله هذه هذيك النقطه او هذيك الكره كنعتبروها نقطه وكندرسوها. الطريقه الثانيه نعتبروها في لا ميكانيك دو سوليد. في هذه الحاله هذه غنعتبروا انها كتكون من مجموعه من النقط. طريقه الدراسه واللي ميثود دو كالكول كيختلفوا من لا ميكانيك دو بوان لا ميكانيك دو سوليد. يمكن كنعتبروا واحد لو كور انه ان بوان ماتيريال، يعني كنعتبروه غير نقطه عنده احداثيات. ملي كيكونوا الابعاد ديالو لي ديمونسيون ديال هاد لو بوين هادو نيغليجابل devant لا ديستونس كاركتيرستيك ديال لو موفمون. فمثلا عندي الحركه ديال واحد الكره من هاد النقطه هادي مثلا غدير واحد الحركه بهذا الشكل هذا وغتوصل هنايا. فهنا شنو هما لي ديستونس كاركتيرستيك ديال هاد لو موفمون؟ هما هاد المسافات هاد المسافات. فالمسافه اللي كتقطع الكره نحو الاعلى او نحو اليمين فكبيره بزاف على الابعاد ديال الكره، لذلك كنعتبر الكره بحال شي نقطه وكنديروا لها الدراسه بالشكل هادي. هذا هو شنو علاش كنديروا بوان ماتيريال. قضيه ثانيه بالنسبه لو ريفيرونسييل اللي هو المرجع اللي ما كناش كنهتموا به في المستويات السابقه، واللي كنا كنسمعوا مرجع غاليلي او ان ريفيرونسييل غاليلي. ان ريفيرونسييل كيتكون من جوج الامور: ان روبير طومبوريل اي ان روبير اللي هو سباسيال. لو روبير سباسيال هما لي كوردوني، يعني كنقول لك انه لي كوردوني ديال هاد لو بوين هما اكس ايغريك زد. ثم باش نكمل لو ريفيرونسييل غادي نزيدو حتى الزمن، غادي نزيدو لو طون تي. هاد لو طون ما كناش كنلقاو فيه مشكل، وما غاديش نلقاو فيه مشكل في لا ميكانيك، سوا لا ميكانيك دو بوين ولا لا ميكانيك دو سوليد، لانه حنا كنعتبروا ان لو طون راه ابسولو، يعني الزمن مطلق. يعني الزمن كينطلق من تي على زيرو وكيبقى غادي يعني الزمن ما عندناش فيه المشكل. المهم بلا ما ندخلوا في التفاصيل ديال، حيت لا بغينا ندخلوا في التفاصيل ديال ان الزمن راه غولاتيف حتى هو، غادي نبداو نهضروا على لا غولاتيفيتي وحنا ما عندنا ما نديروا هادشي. اذا الزمن ما عندناش فيه المشكل، دائما غنبقاو بحال هكا نديروا واحد الكرونو وتنديروا الدراسه. وقضيه اخرى في هذا الدرس هذا هو انه غادي نعتبروا باللي هاد لو روبير هذا راه ان روبير فيكس، يعني ثابت رغم عدم وجود هاد القضيه هذه. ما كاينش شي حاجه اللي هي ثابته، ولكن غادي نعتبروا انه ثابت. هي ما كاينش ثابته، كاين اللي غيقول ما كاينش شي حاجه ثابته وكنعتبروه ثابت، اذا القوانين خاطئه. ماشي بهذه البساطه كناخذوا الامور، لانه كنقدروا نستغناو على مجموعه من الامور اللي كيكونوا نيغليجابل. بحالاش؟ فمثلا حنا ملي غادي نكونوا كندرسوا في واحد الحركه اللي هي على سطح الارض، وهاد الحركه هذه المده الزمنيه اللي كتستغرقها صغيره بزاف، ما كيكونش اشكال هنايا، انه تقريبا الكره الارضيه في هذيك المده الزمنيه الصغيره بزاف ديال الحركه ما كاينش شي حركه كبيره ديال الكره الارضيه. اذا فالحركه ما غاديش يوقع لها شي. داكشي اللي كندرسو تقريبا هي النتائج الصحيحه. كاين واحد شويه ديال الخطا، ولكن داك الخطا راه نيغليجابل. المهم هاد الامور ديال الريفيرونسيال غاليليه من ماشي غاليليه غادي نشوفوها من بعد. ركزوا دابا غير على هاد الامور هادو. اول روبير غادي نبداو به اللي هو لو روبير كارتيزيان. لو روبير كارتيزيان فيه اكس ايغريك زد اللي كنا شفناهم سابقا حتى في الدرس السابق. دونك هنا غادي يكون زد، هنا غادي يكون اكس، هنا غادي يكون ايغريك. لي فيكتور اونيتير هنا غادي يكون عندي لو فيكتور او زد، هنا غادي يكون عندي لو فيكتور او ايغريك، وهنا لو فيكتور او اكس. Avec les vecteurs EX, EY, EZ, vérifie les conditions d'un repère orthonormé direct. Donc هذا كيتسمى لو روبير كارتيزيان اللي هو المعلم الديكارتي. في هذا الدرس هذا غادي نبقاو نمشيو نحسبوا ثلاثه لي كونتيتي، ثلاثه لي غروندور اللي هما
le vecteur position, le vecteur vitesse, le vecteur accélération. متجهات الموضع، متجهات السرعة، متجهات التصرف. هادو هما اللي غادي نبقاو نحسبو. يعني عندنا لي روبير لي كوردوني كارتيزيان غنديرو لهم هاد القضية، لي كوردوني سيلندريك غنديرو لهم هاد القضية، لي كوردوني سفيريك حتى هما غنديرو لهم نفس الشيء. نبداو دابا بلي كوردوني كارتيزيان. عندي ان بوان ام اللي هو موبيل كيتحرك بارابور لهاد الروبير هذا، فهو كيتحرك. اذا لو فيكتور بوزيسيون ديكري لا بوزيسيون ديال لو بوان ام بارابور لهاد الروبير. اذا لو فيكتور بوزيسيون باغ ديفينيسيون نكتبو بعدا فيكتور بوزيسيون هو لو فيكتور او ام. لو فيكتور او ام اشنو تيساوي؟ كيف ما شفنا في الحصة السابقة هو x selon le vecteur unitaire EX plus y selon le vecteur EY plus z suivant le vecteur EZ. ما كاينش إشكال هنايا. بالنسبة لو فيكتور فيتاس، لو فيكتور فيتاس هاد المرة ردو البال، غنوليو نكتبو في، شوف معايا في ديال لو بوان ام، وغادي ندير واحد الخط هنايا وغادي نكتب ار يساوي. اش كتعني هاد القضية؟ لا فيتاس دو بوان ام بارابور او ريفيرونسيال ار. دونك هاد لو روبير هذا غنعطيو سمية اللي هي ار. دونك شنو كيساوي هذا؟ كيساوي لا ديريفي ديال لو فيكتور او ام سور دي تي، المهم دي سور دي تي يعني لا ديريفي بارابور او طون. وهنا غادي ندير واحد الخط وغادي نعاود ندير هاد الار هادي، يعني بارابور ار، يعني كنشتق بالنسبة لهاد لو روبير. معناه انه ملي كنقولو كنشتق بالنسبة لهاد لو روبير، معناها ان هاد لو روبير هذا غادي تعتبر فيكس. يعني غادي يكونوا لي فيكتور او اكس، لو فيكتور او اي اي لو فيكتور او زد غيكونوا ثابتين. معناها كيف ما شفنا في الحصه السابقه، لا ديريفي ديال او اكس كتساوي لا ديريفي ديال او اي كتساوي لا ديريفي ديال او زد كتساوي زيرو. اذا شنو تيساوي هادشي؟ غادي نفرق هادشي هذا، غادي يعطيني كيساوي دي اكس سور دي تي فوا او اكس بلس دي اي سور دي تي فوا او اي plus dz sur dt فوق او زد. علاش هنايا درنا هاد القضيه هادي؟ لانه كيف ما قلنا لي ديريفي ديال لي 3 فيكتور يونيتير راه كيساوي زيرو. غادي نبقاو نرمزو لهم بهاد الشكل. بالنسبه ل dx sur dt او لا نوت x بوان، بالنسبه ل dy sur dt او لا نوت y بوان، et pour dz sur dt او لا نوت z بوان. دونك هاد لي بوان راه كنتو شفتوهم سابقا في البكالوريا، غير ما كناش كنديروهم على كلشي، كنا كنديروهم فقط على لو كا ديال لوسيلاتور ميكانيك. اذا هذا هو لو فيكتور فيتاس دو بوان ماتيريال ام بارابور او ريفيرونسيال ار. ثم اخر حاجه اللي هو لو فيكتور اكسيليراسيون. فيكتور اكسيليراسيون نفس الشيء كيف ما درنا مع لو فيكتور فيتاس، غادي نديرو لاكسيليراسيون دو ام بارابور ار. شنو تيساوي هذا؟ غادي نعاودو نديريفيو لا فيتاس. دونك دي سور دي تي ديال في دو ام بارابور ار، هادشي كامل غادي نعاود ندير سلاش ار. نقدرو نكتبوها بطريقه اخرى، لا ديريفي سكوند ديال او ام بارابور ار. دونك الا عاودنا خدينا هاد لو فيكتور فيتاس اللي هو اكسبريمينا في هاد لا باز هادي، نعاود نكتبوه مره اخرى، نديرو له لا ديريفي ونطبقو لا لينياريتي ديال الديريفي، عطينا في الاخر d de x point sur dt, d de y point sur dt et d de z point sur dt fois ex, ey, ez. حنا غادي نكتبوها بالشكل التالي: x de point fois ex plus y de point fois y plus z de point fois ez. Avec x de point هي la dérivée ديال x point sur dt أولا هي la dérivée seconde ديال x sur dt. إذا كيف ما شفنا rien de spécial في les coordonnées cartésiennes، ديجا قارينهم ديجا فاهمينهم. غادي نشوفو دابا لي كوردوني سيلندريك. اذا في لي كوردوني سيلندريك شنو عندي اول حاجه لو روبير كارتيزيان خاصني نرسمو ضروري. لو روبير كارتيزيان كاين، ثم عندي ان بوين ام دو ليسباس هو هذا. اول حاجه كناخدو هاد لو بوين ام et on fait la projection orthogonale de m
sur le plan XY, ou sur le plan OXY. Donc, هاد la projection كتعطيني واحد le point كنسميه H. H est la projection orthogonale de M sur le plan OXY. ملي كندير هاد le point H نقدر نعرف دابا les coordonnées cylindriques. أول coordonnée cylindrique هي R. هاد R شنو هي؟ هي la distance OH. La distance OH, donc O هو l'origine ديال هاد le repère, ديال le repère cartésien, مع le point H اللي هي la projection ديال M على le plan كتعطيني la distance R. Donc هادي أول حاجة في les coordonnées cylindriques. تاني حاجة هي تيتا. تيتا شنو هي؟ تيتا هي l'angle entre le vecteur unitaire EX مع le vecteur unitaire ولا مع هاد le vecteur هذا اللي هو OH عفوا le vecteur OH. ها هي l'angle تيتا هي هادي. تاني حاجة ولا تالت حاجة نزيدو هنا تيتا في هاد لي كوردوني. ثم آخر حاجة اللي هي زاد. وهاد زاد هادي هي نفسها زاد اللي كاينة في لي كوردوني cartésiennes. Mais la connaissance du coordonnées est insuffisante pour définir les coordonnées cylindriques أو le repère cylindrique. خاصنا la base cylindrique لأنه اللي شفتو في la base أو في le repère cartésien عندنا les coordonnées cartésiennes اللي هما x, y et z وعندنا la base cartésienne اللي هي ex, ey, ez. ف la base هي هادي غيكونوا فيها 3 فيكتور نفس الشيء. أول فيكتور هو لو فيكتور ER. اشنو هو هاد لو فيكتور ER؟ كنجيو لهاد لو فيكتور اللي هو OH أو لهاد لا دغوات OH وكنرسمو ان فيكتور unitaire اللي لو سونس ديالو دو O à H. نقدروا نكسبريميو بطريقة أخرى بالشكل التالي كيساوي لو فيكتور OH sur لو موديول دو OH. هادي لا ميثود كنستعملوها pour créer un vecteur unitaire. دونك إلا عندي بهاد الشكل هذا ان فيكتور AB كيف ما كان وبغيت هاد AB هذا نكتبو على شكل موديول أو نكتبو على شكل سكالير فوا فيكتور unitaire. كيفاش غادي ندير؟ باش نقدر نصمم ان فيكتور unitaire هنايا كيف ما كان هو هذا مثلا نسميه U. فشنو غيساوي هاد U؟ يساوي غيكون هو لو فيكتور AB على لو موديول ديال لو فيكتور AB. أول حاجة شنو هو فيكتور unitaire؟ هو فيكتور اللي الموديول ديالو كيساوي واحد. إلا دابا حسبنا لو موديول ديال U من هنايا هو لو موديول ديال AB على لو موديول ديال AB اللي كيساوي واحد. وبالتالي دابا نقدروا نكتبوا هاد الكتابة هادي AB يساوي لو سكالير أو لا ديستونس AB فوا لو فيكتور U. لاحظوا معايا أن لو فيكتور U في هاد الحالة هادي لو سونس ديالو هو نفسو لو سونس ديال AB. لو كان لو سونس ديالو في الجهة الأخرى فغادي نكتب نقدروا نديرو ان اوتر فيكتور unitaire بهاد الشكل هذا نسميوه V. وفي هاد الحالة هادي شنو غادي يكون عندي؟ في هاد الحالة كيفاش غادي نعبر على الفيكتور AB يساوي ناقص AB ناقص لا ديستونس AB فوا لو فيكتور V. بطريقة أخرى لو فيكتور U كيساوي ناقص لو فيكتور V لأنهم عندهم نفس الموديول et de sens opposé. بين قوسين هاد القضية هادي ديال la création d'un vecteur unitaire en utilisant un autre vecteur اللي ماشي unitaire. دونك هذه هي لا ديفينيسيون ديال لو فيكتور ER. ندوزو دابا لو فيكتور تاني في لا باز اللي هو لو فيكتور اللي السمية ديالو E θ. Le vecteur Eθ est un vecteur perpendiculaire à le vecteur ER et appartient au plan OXY. لكن إلا جينا نشوفو نقدرو نرسمو دو فيكتور اللي هما بجوجهم يكونوا perpendiculaire على ER وبجوج بهم يكونوا unitaire وبجوج بهم يكونوا appartient au plan OXY. فخاصنا نزيدو واحد القضية أن هاد Eθ هذا لو سونس ديال Eθ هو لو سونس هو نفسه لو سونس دو روتاسيون ديال تيتا. يعني لاحظوا معايا ان لو سونس ديال تيتا هو هذا. حنا درنا في هذه الحاله هذه او اكس هو الاول عاد من وراه او اش وبالتالي حتى لو سونس ديال او تيتا غادي يكون نفس الشيء غادي يكون كيشوف في هذه البلاصه هذه وماشي في هذا الشكل هذا. دونك هذاك هو لو فيكتور او تيتا.
يعني أن ER سكالير أو تيتا إيكال زيرو. آخر حاجة اللي هو لو فيكتور أولا لا كوردوني زد، غادي نزيدو لها لو فيكتور أو زد اللي هو نفسه لو فيكتور أو زد دو لا باز كارتيزيان، دونك معنا ما نعرفو فيه. Et pour l'ensemble de définition des coordonnées cylindriques, pour R، R شنو هو؟ عبارة على ديستونس، ياك مسافة اللي هي المسافة او اش، ماشي ديستونس الجبريك، ديستونس اللي هي شي حاجة بوزيتيف. دونك ار غادي يكون كبر من زيرو او يساوي زيرو. امتى كيساوي ار زيرو؟ الا كان لو بوان ام ابارتيان لاكس او زد. الا كان ام فلاكس او زد، فاش غادي نديرو لا بروجيكسيون على لو بلان او اكس ايكغيك، غادي يجي لا بروجيكسيون هي او. فهاديك الحالة غتكون او ايكال اش، او لا او متوافقة مع اش، وبالتالي لا ديستونس او اش كتساوي لا ديستونس او كتساوي زيرو. دونك ار supérieur ou égal à 0 يعني appartient à l'ensemble R+. بالنسبة لتيتا، تيتا appartient à l'intervalle 0 de pi، يعني كتفاغي من 0. امتى غتكون كتساوي 0؟ إلا كان لو بوان M appartient à l'axe OX، يعني إلا كان لو بوان M في هاد البلاصة هادي، إلا كان لو بوان M هنايا، غتكون تيتا كتساوي 0 لأنه EX l'angle entre EX et lui-même هي 0. دونك entre 0 et 2 pi، وإمتى غيساوي 2 pi؟ إلا كان عندي ان تور كومبلي على هاد لاكس او اكس، يعني غادي نديرو تور بهاد الشكل هذا وغادي نرجعو لو بوان ام هنايا، غتكون ديك الساعة تيتا كتساوي 2 بي. الوغ زد، بالنسبة لزد راه ابارتيان لي كوردوني كارتيزيان، وحنا كنعرفو ان لي كوردوني كارتيزيان فاري دو موان لانفيني بلس لانفيني، اولا نقولو لي كوردوني كارتيزيان ابارتيان ار بصفة عامة. دونك زد كوم لي كوردوني كارتيزيان ابارتيان ار، دونك نقدروا نديرو هاد القضية جينيراليزاسيون x y z appartiennent à R. وبالنسبة للتسمية، علاش هاد لي كوردوني هادو تسماو لي كوردوني سيلندريك؟ الفكرة هي أننا بالنسبة لهاديك لا كوردوني R غادي نحاولو نفاغيوها من زيرو حتى ل R كبيرة، وبالنسبة لا كوردوني تيتا غادي نفاغيوها من زيرو حتى ل 2 بي. اي بور لا كوردوني زد غادي نفاغيوها من زيرو حتى ل واحد لا فالور لي هي اش افيك ار اي اش سوبيريور ستريكتومون زيرو. غادي نحاول نبسط الفكرة واخا هي شوية معقدة بهاد الطريقة هادي. شوف معايا، غادي نمشيو لهاد ار هادي بوتيت ار كي فاغي دو زيرو ا كروند ار. شنو غادي نديرو؟ غادي نثبتو هاد تيتا هادي تبقى ثابتة، وزاد غادي تبقى ثابتة. مثلا ناخدو زاد ايكالا زيرو، وناخدو تيتا مثلا ايكالا زيرو في هاد الحالة هادي، ونبداو نفاغيو في ار من زيرو حتى لار كبيرة. يعني ملي كنقول تيتا كتساوي زيرو معناها خاصني نجي في هاد لاكس هذا، وملي كنقول زد كيساوي زيرو معناه ان خاصني نكون في هاد لو بلان اللي هو او اكس ايكغيك. فار خاصها تفاغيي من زيرو حتى لار. شوف معايا، النقطة الأولى هي هادي، غادي ناخد شي لون آخر. النقطة الأولى هي هادي، حداها نقطة أخرى، حداها نقطة أخرى، غادي نجمعهم كاملين في الآخر غادي نلقى راسي جمعت بهادوك النقط كاملين اللي عندهم بوتيت ار من زيرو حتى لار تيتا ايكالا زيرو إزاد ايكالا زيرو. إذا في الآخر غادي نلقى راسي جمعت هاد لا لين هادي. من بعد شنو غادي ندير؟ غادي ندوزو لهاد لا كوردوني اللي هي تيتا، غادي تفاغي هاد تيتا هادي من زيرو حتى ل 2 بي. بالنسبة لتيتا كتساوي زيرو غادي نجمع هاد لا لين هادي. إلا خديت تيتا اللي هي قريبة بزاف من زيرو غادي نجمع واحد لا لين اللي هي قريبة لهاديك لا لين الأولى، وغادي نبقى ندير في هاد القضية هادي، غادي نبقى نجمع بشوية بشوية، يعني كنفاغي في تيتا. ففي الآخر ملي غتفاغي زيرو من زيرو حتى ل 2 بي غادي نكون جمعت هاد لو ديسك كامل، غادي نكون لونت هاد لو ديسك كامل. بقات ليا هاد لا كوردوني اللي هي زد. ما معنى زد غتفاغي من زيرو حتى لاش صغيرة؟ بالنسبة لزد يساوي زيرو عطاني هاد لو ديسك هذا. بالنسبة لزد كبر شوية من زيرو غادي يعطيني واحد لو ديسك اللي هو فوق من هاد لو ديسك الأولاني، وغادي يبقى يعطيني ان ديسك فوق من ان ديسك فوق من ان ديسك حتى غادي نوصل لهاد لو ديسك الفوقاني. في الاخر الا جمعنا لولنا هادشي كامل اللي هضرت عليه، اشنو غادي نجمعو؟ غادي نجمعو ان سيلندر بكل بساطة. هذه هي الفكرة ديال لي كوردوني سيلندريك. هاد الاسم هذا ماشي مهم، غير اللي بغى يحيد داك الغموض ديال علاش تسماو لي كوردوني سيلندريك. دابا غادي نشوفو كيفاش غادي نحسبو بالنسبة لو فيكتور بوزيسيون، لو فيكتور فيتاس، et le vecteur accélération بالنسبة لي كوردوني
سيلندريك. لكن قبل غادي نحاولوا نحدوا لا غولاسيون ما بين لي كوردوني سيلندريك ولي كوردوني كارتيزيان. باش نديروا هاد القضيه هادي غادي ناخدو هاد لو بلان او اكس ايغريك. كيف ما كنعرفوا ان هاد الرسم هذا راه في لي 3 ديمونسيون، دونك خاصكم تخيلوا هادشي في ليسباس. لكن حنا غادي نمشيو غير لهاد لو بلان هذا، هو لو بلان او اكس ايغريك. كنعرفوا انه عندي اكس اولا لاكس او اكس راه بيربونديكولير على لاكس او ايغريك. واخا هنا في الشكل كتبان هاد الزاويه هادي ما كتساويش 90، ولكن هادي راها نورمالمون خصها تساوي 90 درجه، غير حيت هادشي في ليسباس. دونك غادي نرسمو هاد لو بلون، ثم بيناتهم غادي نرسم لو فيكتور او اش باش نبين ار، ونحاول نحدد لا غولاسيون ما بين ايغريك اكس و ار او تيتا. اذا هادشي اللي غادي ندير دابا، غادي نبداو بالرسم ديال لو بلون او اكس ايغريك. غادي يكون بهذا الشكل هذا. دونك هذا هو اكس وهذا هو ايغريك، وبالنسبه لزد غادي يكون بهذا الشكل. بهذه الطريقه هذه غادي نديرو الزد. دونك لاحظوا معايا ان لا باز دابا او اكس او ايغريك او زد ايش اون باز ديريكت اللي طبقتو دابا بوحده من هذوك لي ريغل اللي كنديرو، غتلقاو بان هاد لا باز هادي ايش اون باز ديريكت. لذلك رد البال هنا دير اكس وهنا دير ايغريك، فما تكونش صحيحه هاد القضيه هادي. كيف ما قلنا بيناتهم كيكون لو فيكتور او اش، وغادي ناخد لو بوين اش اللي هو هذا، وغادي نرسم بهذا الشكل. وحنا كنعرفوا ان هاد لا ديستونس او اش راه هي لا ديستونس اللي هي لا كوردوني لا بروميير كوردوني في لي كوردوني سيلندريك. وشنو هي لونغل اونتر او اكس و او اش؟ كيف ما كنعرفوا هي تيتا. دونك هذه هي تيتا. دابا نحدو هاد لي غولاسيون. اول حاجه بالنسبه لار اشنو كتساوي، اولا اكس اون فونكسيون ديال ار و تيتا. غادي نحسبوا الكوسينوس دو تيتا. اشنو تيساوي الكوس ديال تيتا؟ المحاذي اللي هو اكس مقسوم على الوتر اللي هو ار. دونك هادشي هذا يعطيني بلي ار ايكال اكس فوا الكوسينوس دو تيتا. بالنسبه لايكغيك غادي يكون سينوس. دونك ار يساوي ايكغيك فوا سينوس دو تيتا. دونك هادو لي دو غولاسيون اونتر ار اكس اي تيتا اي ار ايكغيك اي تيتا. غادي نحاولو نقسمو هاد اكس اولا نقسمو كوس دو تيتا على سينوس دو تيتا اولا العكس باش تعطيني طونجون دو تيتا. طونجون دو تيتا يساوي غادي تبقى ليا كتساوي اكس سور ايكغيك، اولا دير ار يساوي ار غتعطيك اكس في الكوس كتساوي ايكغيك فوا سينوس. وهادشي هذا كيعني بلي السينوس على الكوس كيساوي اكس على ايكغيك. دونك هادي غولاسيون اللي ما فيهاش، يعني الا بغينا نقصيو هداك الار غادي تبقى ليا غير غولاسيون اونتر تيتا اكس اي ايكغيك. وباقا قضيه اخرى دابا، هادو لي غولاسيون ما بين لي كوردوني ياك. حنا دابا غادي نشوفو لي غولاسيون ما بين اونتر لي فيكتور يونيتير ديال لا باز كارتيزيان وديال لا باز سيلندريك. دونك كيف ما ديما نديرو لو فيكتور هنا يونيتير اللي هو او اكس، غادي يكون عمودي ليه في هاد المنحى لو فيكتور يونيتير او ايكغيك، وبيناتهم غادي يكون لو فيكتور يونيتير او ار. لونغل اونتر عفوا هنايا قلبت او اكس مع او ايكغيك لانه خصو يكون هنا او ايكغيك وهنا او اكس. دونك هنا غادي ندير او ايكغيك وهنا او اكس، اي لونغل اونتر او اكس اي او ار غادي يكون هو تيتا. بالنسبه ل او تيتا اللي بغيت نرسمها كيفاش غندير لها، هي عمودية على او ار يعني في هذا المنحى هذا ولا في هاد لا ديريكسيون، ولكن لو سونس خاصو يكون لو سونس دو روتاسيون دو تيتا. يعني غادي نختار غير هادي، هادي هي او تيتا. هنايا غادي نحاولو نكبرو شويه الرسم، وغادي نزيدو هاد لو فيكتور يونيتير. هاد لو فيكتور يونيتير اللي زاد دابا في الاخر شنو هو؟ هو ناقص او اكس. علاش ناقص او اكس؟ لانه لو فيكتور او اكس مع ناقص او اكس عندهم نفس الموديول ولكن دو سونس اوبوزي. بالنسبه للونغل تيتا فين كاينه مره اخرى؟ لاحظ معايا انه هادي تيتا وهاد لونغل هذا غادي يكون هو بي سور دو موان تيتا، وبالتالي هذا شنو غادي يساوي؟ الا كان هذا بي سور دو موان تيتا وهذا كيكمل معاه 90 درجه، فهذا غادي يكون هو تيتا. متفقين دابا؟ اذا الا بغينا نكسبريميو نبداو بالاكسبرسيون ديال او ار. دونك ليكسبرسيون ديال لو فيكتور يونيتير او ار شنو غادي يساوي؟ كوسينوس دو تيتا فوا لونغل اولا فوا لو فيكتور يونيتير او اكس بلس سينوس دو تيتا فوا لو فيكتور يونيتير او ايكغيك. هادي منين جبتها؟
من ديك القضيه اللي شفنا سابقا في الحصه السابقه. درنا هاد الحاله هادي ملي كيكون عندي دو فيكتور بيربونديكولور وبيناتهم ان فيكتور. درنا الحاله العامه الا كانوا لي فيكتور ماشي يونيتير، ودرنا لو كا بارتيكولير فاش كيكون لي فيكتور يونيتير. فهاد الحاله هادي كتكون بهاد الشكل هذا، كنديرو كوسينوس دو تيتا مع لو فيكتور يونيتير اللي تيدير لونغل مع هاد او ار هذا، زائد سينوس في هذاك اللي ما دايرش مع لونغل، يعني هذا ديال الفكره. ثم بالنسبه ل تيتا نفس الحاجه، غادي نديرو الكوس دو تيتا مع لو فيكتور. شوف معايا لو فيكتور هاد المره شنو هو او ايغريك، لان لونغل تيتا دايرها مع او ايغريك، دونك هنا او ايغريك. وبالنسبه مع او اكس شنو داير سينوس، دونك بليس سينوس دو تيتا في ان فيكتور في ناقص او اكس. اتونسيون هنا لو فيكتور هذا ناقص او اكس، دونك غادي نحيد هاد البليس هادي وغادي ندير موان، وغادي ندير هنا او اكس. هنا باش تاكد من هاد القضيه هادي تقدر دير او ار فيكتوريال او تيتا خاصها تعطيك او زد، اولا دير او ار سكالير او تيتا خاصها تعطيك زيرو. يعني غتعوض هادشي هذا وغدير النشر ديال لو برودوي فيكتوريال وتخدم بلا باز او اكس او ايغريك او زد، وغادي تلقى بلي لو برودوي فيكتوريال كيعطيك او زد اي لو برودوي سكالير كيعطيك زيرو. بقى شي فيكتور اخر لا، لانه لو فيكتور الاخر اللي هو او زد هو ديجا سي ان فيكتور كومون، وبالتالي ما عندنا ما نديرو ليه. اذا ملي كنديرو هادشي هذا غادي ندوزو دابا نحسبو لو فيكتور او ام، لو فيكتور فيتاس اي لو فيكتور اكسيليراسيون. وغادي بلو فيكتور نبداو بلو فيكتور بوزيسيون اللي هو لو فيكتور او ام. كيفاش غادي نديرو لو فيكتور او ام؟ خاصنا نمشيو للشكل، فغادي نجيو هنا للشكل. شوفوا معايا لو فيكتور او ام، دونك لو فيكتور او ام هو هذا. كيفاش نقدروا نكتبوه؟ ما بغيناش في لاباز اللي هي لاباز او اكس او ايغريك او زد، ولكن بغينا نكتبوه في لاباز سيلندريك. كاينه طريقه اولى هي انك تكتبو غير في لاباز سيلندريك في لاباز كارتيزيان ودير هاد لي ترانسفورماسيون اللي درنا دابا. الطريقه الثانيه هي نديرو علاقه شارل، اختار اللي بغيتي. بالنسبه لا ريلاسيون دو شارل غادي نديرو لو بوين انترميديير هو اش، يعني او ام كتساوي او اش بلس اش ام، او اش بلس اش ام. دونك بالنسبه لو فيكتور بوزيسيون او ام égale à OH plus le vecteur HM. هذه طريقة أولى، وقلت لكم كاينة طريقة ثانية اللي هي أنك دير OM غير في لي كوردوني كارتيزيان، يعني X فوا EX plus Y فوا EY plus Z فوا EZ، وتعوض X و Y و Z من هاد لي ترانسفورماسيون اللي عندنا هنا. ولكن شوية معقدة هذه، حيت خاصك تعوض X و Y و Z وتعوض كذلك او اكس و y و z، دونك هذه معقده شويه. وهنايا واحد الملاحظه نسيت ما درتهاش، هنا درنا لي زيكسبرسيون ديال لي فيكتور دو لا باز سيلندريك اون فونكسيون ديال لي فيكتور دو لا باز كارتيزيان. ممكن نديرو العكس. بالنسبه للعكس كاينين جوج طرق. الطريقه الاولى تعتبر هادشي هذا بحال النظمه، ثم تخرج لي فيكتور اللي هما او اكس و y اون فونكسيون ديال او ار و تيتا، وماشي هذه الطريقه المزيانه. الطريقه الاخرى هي انك تخدم بالشكل. يعني مثلا هنا بغينا او اكس اون فونكسيون ديال او ار و او تيتا، شنو غندير؟ غنجي غنكبر هنايا هاد لو فيكتور اللي رسمت دابا هو موان او تيتا، وغادي نلاحظ بلي او اكس جا ما بين او ار و ناقص او تيتا، وغادي يعطيني كيساوي الكوسينوس دو تيتا سولون او ار بلس اولا موان سينوس دو تيتا سولون او تيتا. صافي. نفس الشيء بالنسبه لو فيكتور او تيتا، لو فيكتور او ايغريك راه جا ما بين او ار و او تيتا، دونك كيساوي الكوس دو تيتا سولون لو فيكتور او تيتا بلس سينوس دو تيتا سولون لو فيكتور او ار. متفقين هنا؟ دونك هادي ميثود. المهم حنا غادي نخدمو بهاد لا ريلاسيون دو شارل. بالنسبه لو فيكتور او اش اشنو تيساوي؟ غادي نطلعو هنا للشكل. لو فيكتور او اش كيساوي لا ديستونس او اش فوا ان فيكتور يونيتير اللي يكون مع لو سونس ديال او اش اللي هو لو فيكتور يونيتير هذا اللي هو او ار. دونك غادي نجي لهنايا وغادي نكتب ار فوا او ار بلس بالنسبه لو فيكتور اش ام شنو تيساوي لو فيكتور اش ام؟ لاحظ معايا ان هاد اش هذا فين جا؟ راه جا في لو بلون او اكس ايغريك، يعني شنو كتساوي زد ديال اش كتساوي زيرو. متفقين؟ وبالتالي اش ام راه كيكون موازي لهاد لاكس او زد، موازي لاكس او زد، وبالتالي الا بغينا نكسبريميو اون فونكسيون ديال لو فيكتور يونيتير او زد هي لا ديستونس اش ام، لا ديستونس اش ام فوا لو فيكتور يونيتير او زد.
متفقين هنايا؟ ولا ديستونس اش ام شنو كتساوي؟ هي نفسها زاد ديال لو بوان ام. يعني الا درنا دابا لا بروجيكسيون ديال ام على لاكس او زد عطيني واحد النقطه. دابا هاد لا ديستونس هادي هي نفس هاد لا ديستونس الا تخيلتوها في لي 3 ديمونسيون بطبيعه الحال. دونك باش غادي نعوض دابا غادي ندير بلس زد فوا او زد. دونك هادي هي ليكسبرسيون ديال لو فيكتور بوزيسيون دون لا باز سيلندريك. غادي نمشيو دابا بالنسبه لو فيكتور فيتاس. دونك نديرو العنوان vecteur vitesse. Donc la vitesse de m par rapport à r. On dirait rc. rc كنقصد بها le repère cylindrique. Donc شنو هي la vitesse de m؟ انا ما غاديش نديرو par rapport au repère cylindrique لا، غادي نديرو par rapport عفوا par rapport au repère cartésien. شوف معايا مزيان. غادي نحسبو la vitesse de m par rapport au repère cartésien اللي هو le repère fixe، ولكن le résultat غادي نكتبوه في la base cylindrique. متفقين هنايا؟ دابا le repère cylindrique c'est un repère de projection، يعني غير كنإكسبريمو فيه les résultats، ما يمكنلناش ندرسو بالنسبة للحركة. متفقين؟ دائما le mouvement غادي ندرسوه بارابور او روبير كارتيزيان اللي هو فيكس ما كيتحركش. دونك لا فيتيس دو ام بارابور ا ار تساوي هي لا ديريفي ديال لو فيكتور او ام بالنسبه للزمن بارابور او روبير ار يساوي. غادي نشر هادشي غيعطيني هي لا ديريفي ديال ار فوا او ار بارابور او روبير ار بلس la dérivée ديال z fois ez par rapport au temps. Donc هادشي هذا par rapport au référentiel أو au repère cartésien يساوي. بالنسبة لا dérivée ديال z fois ez sur d بالنسبة للزمان بالنسبة لو repère r هادي كنعرفو شنو كتساوي، هي نفسها z بوان fois ez اللي كنا شفناها في. دونك دائما z ما كيخلقش ليا مشكل لأنه هو نفسه ديال لي كوردوني كارتيزيان. عندي المشكل في هاد r fois r. غادي نطبقو لا رègle ديال dérivée de produit de deux fonctions. دونك عندي هنا r fois er يعني برودوي ديال r fois er. يعني في الاول غادي نديريفي r بقى ليا dr sur dt fois er، في المره الثانيه غادي نديريفي er يعني غتبقى ليا r fois la dérivée ديال er par rapport au temps. نقربو هاد z بوان fois z رغم انه مازال ما كملناش. علاش مازال ما كملناش؟ في لي زيكسبرسيون اللي كيكونوا مطلوبين في التمارين اولا في الدرس غير مسموح انك تخلي كتابه بالشكل التالي ديريفي ديال فيكتور، لا، خاصك الديريفي ديال فيكتور تكون كاتبو شنو كيساوي. مثلا تكتب ديريفي ديال زد، ديريفي ديال ار يعني ديريفي ديال كوردوني مسموحه، ولكن ديريفي ديال فيكتور لا، خاصك تكتب شنو تيساوي هذاك الديريفي. لا ميسيون دابا شنو هي؟ اشنو تيساوي لا ديريفي دو ار بارابور او طون بارابور او فيكتور ار او لا بارابور او روبير كارتيزيان، اشنو تيساوي هذا؟ باش نقدروا نبرهنوا على هاد القضيه هذه غادي نرجعوا لهذيك الكتابه اللي كنا حددناها سابقا اللي هي او ار اون فونكسيون ديال او اكس و او ايغريك. هذه غتعطيني لا ريبونس. من بعد غادي نستنتجوا واحد القاعده اللي غادي نبقاو نتبعوها دائما. Donc on a trouvé que ER égale à la cosinus de θ fois EX plus sinus de θ fois EY. Donc غادي نديريفي من هاد الجهات بجوج. Donc la dérivée de ER par rapport au référentiel R يساوي غادي نشر هنايا la linéarité ديال الديريفي d sur dt ديال cosinus de θ fois EX plus d sur dt ديال sinus de θ fois EY يساوي. هنا اتونسيون تخرج هاد الكوسينوس دو تيتا من هاد الديريفي هادي، والديريفي ديال او اكس راه كيساوي زيرو، وتقول هادشي هذا تيساوي زيرو. علاش ما عندكش حق دير هاد القضيه؟ لانه هاد التيتا هادي ماشي كونستونت،
هاد تيتا كتفاغي يعني كتبدل بارابور او طون. نقدرو نعبرو عليها بالشكل التالي: تيتا فاغي اون فونكسيون دو طون، يعني تيتا دو تي. حتى هاديك اغ ممكن نكتبو اغ دو تي، وكيف ما كتعرفو حتى اكس راه ممكن نكتبو اكس دو تي، يكغيك دو تي، زد دو تي. يعني هادو راه كيفاغيو اون فونكسيون دو طون. ماشي دائما الديريفي ديال اكس كيساوي زيرو، ولو كان الديريفي ديال اكس يساوي زيرو فراه فاش تقينا في الاول او ام ولقينا بلي كيساوي اكس بوان فوا اكس، فا اكس بوان غنقولو كتساوي زيرو، وصافي غتكون لا فيتيس كتساوي زيرو. هاد القضيه راه ما كايناش. يعني هنايا هاد الكوز دو تيتا ما عنديش حق نخرجو، يعني غادي نطبق عليه لا غولاسيون ديال لا ديريفي ديال ان برودوي دو فونكسيون. دونك غتعطيني هي الديريفي ديال الكوس، يعني دي سور دي تي ديال كوسينوس دو تيتا، هادشي كامل فوا او اكس بلس، هاد المره غادي نكونسيرفي كوسينوس دو تيتا فوا الديريفي ديال او اكس. الديريفي ديال او اكس كيساوي زيرو. ديجا تعاملنا مع لا ديريفي في لي كوردوني ولا في لا باز كارتيزيان، راه كنعرفو كيفاش نديريفيو، sachant que la dérivée des vecteurs unitaires de la base cartésienne est nulle. Plus, plus la dérivée des sinus, donc la dérivée des sinus de θ fois le vecteur unitaire EY. دابا شنو كيساوي الديريفي ديال الكوس؟ هنايا ما نساوش انه θ كتفاري اون فونكسيون دو طون، ولا عندنا الديريفي ديال الكوسينوس دو θ دو تي، بحال عندنا كوسينوس ديال اف دو اكس. يعني هنا عندنا كومبوزي دو فونكسيون. الديريفي ديالها شنو تيساوي؟ نديرو هنا البريم، واخا في الفيزيك ما تنستعملوش هاد البريم، غادي نديريفيو داكشي اللي وسط الكوسينوس هو تيتا بوان دو تي، ندير رمزولو بتيتا بوان دو تي ولا دي دو تيتا سور دي تي اللي بغيتي، فوا شنو غادي يكون عندي هنايا؟ سينوس. دونك اولا موان سينوس دو تيتا. وبالنسبه لا ديريفي ديال سينوس دو تيتا، دونك سينوس دو تيتا بريم شنو غادي يساوي؟ نفس الشيء غادي نديريفيو داكشي اللي هو السينوس اللي هو تيتا بوان دو تي ولا تيتا بوان، هذيك قوس تي تقدر تكتبها تقدر ما تكتبهاش. دونك فوا الكوسينوس دو تيتا غادي نعوضو هنايا يساوي لا ديريفي ديال الكوسينوس دو تيتا هو موان تيتا بوان فوا سينوس دو تيتا فوا او اكس بلس تيتا بوان فوا الكوسينوس دو تيتا فوا لو فيكتور unitaire او y. عندنا واحد لو فاكتور كومان اللي هو تيتا بوان، غتبقى ليا تيتا بوان فاكتور ديال الكوسينوس دو تيتا سويفون او y موان سينوس دو تيتا سويفون او اكس. سالينا، ولكن بقات لينا واحد الخطوه بسيطه. غادي نشوفوا هاد لو فيكتور هذا اللي لقينا هنا اشنو هو بالنسبه لي كوردوني اللي هما لي كوردوني سيلندريك. عقل مزيان، كوسينوس دو تيتا سويفون او y ناقص سينوس دو تيتا سويفون او اكس، كوسينوس دو تيتا سويفون او y ناقص سينوس دو تيتا سويفون او اكس هو لو فيكتور او تيتا. غادي نجي لهنا وغادي نعوض يساوي تيتا بوان فوا الكوسينوس فوا لو فيكتور unitaire او تيتا. متفقين؟ اذا اول قاعده غادي تحفظوها، ما بقيتوش تخرجوها من عندكم، غادي تحفظوها لا ديريفي ديال او ار بارابور او طون بارابور او روبير كارتيزيان. اتونسيون، هذا لو روبير كارتيزيان ماشي الديريفي بالنسبه لو روبير سيلندريك. راه الديريفي بالنسبه لو روبير سيلندريك كيساوي زيرو، وغنرجعوا لهاد القضيه من بعد. نساو نتوما هادشي، حنا دابا كنديريفيو بارابور او روبير فيكس. اشنو كيساوي هادشي؟ يساوي تيتا بوان فوا او تيتا. اول قاعده غادي تعقلوا عليها. انا دابا غادي نعطيكم لا جينيراليزاسيون ديال هادشي هذا. شوف معايا مزيان، غادي ناخد هاد الشكل بهاد الطريقه هادي. غادي ناخد هنايا او ار، ثم غادي ناخد لو فيكتور او تيتا، وغادي ناخد هاد لونغل هذا اولا هاد لونغل فحال كيساوي تيتا. وشوف معايا مزيان هاد القاعده هادي. هنايا بصفه عامه ما ناخدوش ار او تيتا باش تبقى عندنا واحد لا جينيراليزاسيون نقدروا نستعملوها فوق ما بغينا. ندير هنا ان فيكتور اللي هو يو، وهنا ان فيكتور اللي هو في، وهنا هاد لي فيكتور هذا مثلا يكون ايغريك وهذا يكون اكس. ما كيهمناش الاسماء ديالهم، ما غاديش نحتاجوهم. الا عندي الشكل بهاد الطريقه هذه بالضبط، فلا ديريفي ديال لو فيكتور يو بارابور او طون بارابور او ريفيرونسيال ار. هاد لو ريفيرونسيال ار شنو هو؟ هو اللي مكومبوزي من هاد لو فيكتور اكس
مع لو فيكتور إيكغيك مع لو فيكتور اللي عمودي عليهم. هذا كيساوي مباشرة تيتا بوان فوا لو فيكتور اللي عمودي على أو اللي عمودي على أو ويكون في نفس المنحى ديال الدوران ديال تيتا اللي هو لو فيكتور في. هذه بصفة عامة، ولكن لي كونديسيون تعقلوا عليهم مزيان. حنا شنو هما الشروط اللي كنخدموا فيهم؟ هو اننا كنديريفيو بارابور ار اللي هو لو فيكتور اللي قلنا كومبوزي ديال لا اولا لا باز ديالو هي اكس و زد، اولا في هذه الحاله اكس اي لو فيكتور اللي غادي يكمل لينا لا باز ديريكت اكس زد. دابا الا بغينا لا ديريفي ديال او تيتا شنو غادي نديرو؟ غادي نحاول نحيد هادشي هذا ونعاود نكتب لي فيكتور ديالنا اللي هما لي فيكتور دو لا باز كارتيزيان مع لي فيكتور دو لا باز سيلندريك. دونك غندير هنا او اي، هنا او اكس، هنا او ار، وهنا او تيتا. دابا بغينا لا ديريفي ديال او تيتا شنو غيعطيني؟ نكملو الرسم بنفس الطريقه. غادي خاصنا لو فيكتور اللي هو بيربونديكولير على او تيتا ولكن اللي عنده نفس لو سونس دو روتاسيون دو تيتا. لو سونس دو روتاسيون دو تيتا هو هذا، لو فيكتور غادي يكون هو هذا. هاد لو فيكتور شنو هو موان او ار. اذا شنو هي لا ديريفي دابا؟ دونك la dérivée de Eθ par rapport au référentiel R يساوي θ point le vecteur اللي عمودي على Eθ في نفس le sens de rotation de θ هو ناقص ER. غادي ندير ناقص هنايا وغادي نخرج ER هنا بهذا الشكل. دونك هذا هو la dérivée de Eθ. le vecteur الاخر اللي هو EZ la dérivée de EZ par rapport au temps par rapport au référentiel R غادي كنعرفوها كتساوي زيرو فيكتوريال. دونك هذا راه ديجا هضرنا عليه في لي كوردوني كارتيزيان. بالنسبه لهاد لي ريزولطا اللي هما لي ديريفي ديال لي فيكتور دو لا باز سيلندريك راهم ابروندر يعني كيتحفظوا، يعني ما تحتاجوش تعاودوا تخدموهم بوحدكم. ولكن الا طحتوا في واحد الحاله اللي مثلا ما كتشوفوش لي فيكتور لي لا باز سيلندريك كتعطيكم حاله عامه بهذا الشكل هذا، فممكن تخدم بهاد القواعد هادو وجينيرالمون راه تينفعوا هاد القواعد. المهم غير هادشي هذا حاولوا تحفظوه باش ما تضيعوش فيه الوقت. غادي نرجعوا دابا لو فيكتور فيتاس، نرجعوا لو فيكتور فيتاس وغادي نعوضوا هاد لا ديريفي دو او ار بارابور او طون بلا فالور ديالها. قلنا شنو كتساوي؟ هي تيتا بوان فوا او تيتا، وبالتالي هذا هو لو فيكتور فيتاس دون لا باز سيلندريك. وكنعاود نقول انه هاد لو فيكتور فيتاس هذا راه ديال لو بوين ام ولكن بارابور au référentiel R اللي هو لو ريفيرونسيال كارتيزيان فيكس. غير لي زيكسبريسيون هنا مكتوبين في لاباز سيلندريك. كاين فرق ما بين الا كانوا لي زيكسبريسيون اكسبريمي دون لاباز سيلندريك او ليتود تكون افيكتوي في لاباز اللي هي لاباز سيلندريك. راه كاين فرق كبير. غادي نشوفوا هاد القضيه هادي في واحد الملاحظه. نبقى لينا دابا لو فيكتور اكسيليراسيون. دونك بلا ميم ميثود لو فيكتور اكسيليراسيون du point M par rapport au référentiel R يساوي la dérivée du vecteur vitesse par rapport au temps par rapport au référentiel R يساوي. غادي نعاودو نشرو هداك الشيء لو فيكتور فيتاس غادي نعاود نكتبو هنايا. دونك لو فيكتور فيتاس يساوي R point fois ER. R point هي dr sur dt plus R fois θ point fois Eθ plus Z point fois EZ. غادي نشرو باغ لا لينياريتي دو لا ديريفي غيعطيني هو دي ديال R point fois ER sur dt plus d ديال R θ point Eθ sur dt plus d de Z point sur dt. اولا هنايا نديرو d de Z point fois EZ بهاد الشكل هذا يساوي. غادي نبداو بهاد لا ديريفي ديال زاد لانها سهله بزاف وغير كتعاود. شنو هي لا ديريفي دو زد بوين؟ هي زد دو بوين فوا او زد مباشره. هادي بلا ما نبقاو نهضروا عليها بزاف. عندنا المشكل في هاد الجوج هادو اللي هما لا ديريفي ديال ار بوين فوا او ار ولا ديريفي ديال ار فوا تيتا بوين فوا او تيتا. دونك يساوي بالنسبه لا ديريفي ديال ار بوين فوا او ار عندي هنا برودوي دو فونكسيون. ملي كيكون عندي برودوي خاصني نشوف واش وحده فيهم فيكس
حيت الا كانت وحده فيهم غير او اكس اولا او اي اولا او زد، فهاد الحاله ما تيطرحش المشكل، تنديريفيو ديك لا فونكسيون وتنخليو هذاك او اكس اولا او اي اولا او زد. لكن هنا عندنا ار بوين اللي هي اون فونكسيون لو طون، وحتى او ار ماشي ثابته، لذلك غتكون بهذا الشكل هذا. غادي نديريفيو ار بوين، الا ديريفينا ار بوين شنو غيعطيني؟ غيعطيني ار سكوند، ار دو بوين، ار دو بوين فوا او ار، غادي نخليو او ار بلس، هاد المره غادي نخليو ار بوين وغادي نديريفيو او ار بلس. بالنسبه لهاد لو تيرم هذا شويه فيه بزاف الحساب، لانه عندنا برودوي ديال ثلاثه لي فونكسيون، بحال ملي كيكون عندنا البرودوي ديال اف فوا جي فوا اش، كتكون شويه معقده القضيه، بحيث خاصنا نديريفيو يعني نفرقوها اول حاجه على شكل برودوي غير ديال دو فونكسيون، ومن بعد نعاودو نطبقو مره اخرى لا ريغل ديال برودوي دو دو فونكسيون. غادي نفرقو هادي على شكل ار فوا تيتا بوين بوحدها و او تيتا بوحدها، يعني غتبقى ليا بالشكل التالي: لا ديريفي ديال ار فوا تيتا بوين، وغادي نخليو لو فيكتور او تيتا بلس، هاد المره غادي نخليو ار فوا تيتا بوين وغادي نديريفيو او تيتا يساوي ار سكوند فوا او ار بلس ار بوين لا ديريفي ديال او ار بالنسبه للزمن قلت لكم غتحفظوا هذا كيعطينا هو تيتا بوين فوا او تيتا بلس عندي هنايا لا ديريفي ديال ار فوا تيتا بوين، غادي نطبق البرودوي دو فونكسيون، يعطيني ار بوين فوا تيتا بوين بلس غادي نخلي ار وغادي نديريفي تيتا بوين هي تيتا دو بوين فوا او تيتا بلس ار فوا تيتا بوين لا ديريفي ديال او تيتا كيف ما قلنا شنو هي ناقص تيتا بوين فوا او ار. دونك غادي ندير تيتا بوين فوا تيتا بوين اللي هي تيتا بوين او كاري فوا او ار بلس زد دو بوين فوا او زد اللي دائما ناقص علينا الخدمه يساوي. دابا شنو غندير؟ غادي نجمع داكشي اللي سولون او ار بوحدو وداكشي اللي سولون او تيتا بوحدو اي داكشي اللي سولون او زد بوحدو. بالنسبه لو فيكتور او ار عندي ار دو بوين، شنو عندي تاني؟ عندي ناقص ار فوا تيتا بوين او كاري، هادشي هذا سولون او ار بلس داكشي اللي سولون او تيتا، عندي ار بوين تيتا بوين، هنا عندي ار بوين تيتا بوين، دونك جوج فوا ار بوين فوا تيتا بوين بلس ار فوا تيتا دو بوين فوا او تيتا بلس زد دو بوين فوا او زد. صافي وكنكونو حصلنا على لو فيكتور اكسيليراسيون دو ام بارابور او روبير كارتيزيان exprimé dans la base cylindrique. نأطرو هاد النتيجة هادي، وكنقول من الأفضل تحفظوا هادي واخا شوية صعيبة في الحفاظة، ولكن كيبقى من الأفضل لأنه اللي حافظها غادي يخرجها قبل منك، وبالتالي غادي يختصر عليك الوقت، والوقت مهم بطبيعة الحال. المهم أنا بالنسبة لي اللي بغى يحفظها يحفظها، اللي ما بغاش يحفظها ما غاديش تضيع عليك بزاف، المهم دقيقة ولا جوج دقائق ولا 3 دقائق تخرج هادشي هذا. الا ما قدرتيش كاع من الافضل تحفظ غير لا ديريفي ديال او ار ولا ديريفي ديال او تيتا، هادو راه هما لي فوندامونطال في هاد لو كالكول. الشيء الاخر راه كيبقى غير الحساب عادي كنعرفو ليه ديجا من قبل. Donc une remarque concernant le repère cylindrique, donc ce repère est un repère mobile et le repère cartésien est un repère fixe. بالنسبة لو repère cartésien هو اللي بالنسبة لي كندرسو الحركة، يعني كيكون لو بوان ام en mouvement par rapport au référentiel cartésien، لذلك فالإكريتور ديال لا فيتيس et l'accélération تنديروها بالشكل التالي: la vitesse de m par rapport au référentiel cartésien r. ولكن ما يمكنناش نكتبوا هذه الكتابة la vitesse de m par rapport au repère cylindrique. علاش القضية ما يمكنناش نديروها؟ علاش ما يمكنناش ندرسوا الحركة بالنسبة للروبير سيلندريك؟ بكل بساطة لأنه ان روبير موبيل، وبالنسبة للدراسة ديال الحركة بالنسبة لان روبير موبيل هي اللي غنشوفوها في لو ريفيرونسيال نون غاليليا. ولكن الا جيتي تشوف معايا هنايا نشرحوا علاش هاد لو روبير هذا موبيل، الفكره راها بسيطه بزاف. عندي هنا ان بوين ام، ثم الى هاد لو بوين ام بدل لا بوزيسيون ديالو، نفترضوا ان لو بوين ام خدا اون اوتر بوزيسيون اللي هي ان بريم هنا، في هاد الحاله هادي فاش غادي ندير لا بروجيكسيون على هاد اللاصه هادي ما غاديش يعطيني نفس لو بوين هنايا، يعطيني واحد لو بوين هنا غنسميه اش بريم، وهنايا اش بريم فاش غادي ناخدو غادي نطراسي هاد او اش بريم، ومره اخرى غندير لو فيكتور او ار هنايا. شنو تلاحظوا؟ ان هاد او ار جديده ماشي هي ديك او ار اللي كانت عندي فاش كان لو بوين ام في لا بوزيسيون الاولى. دونك هذا هو الاستنتاج ولا هاد القضيه هي اللي كتعطيني باللي
لو روبير est un repère mobile حيتاش لا باز ديالو حتى هي اون باز موبيل. وبطبيعة الحال كل ما كانتش اون باز موبيل ما يمكنليش نهضرو على لا ديريفي ديال او ار بارابور او طون، غتكون في هذيك الحالة كتساوي زيرو، ولكن كيف ما شفنا راه كتساوي تيتا بوان فوا او تيتا، et la dérivée de e θ par rapport au temps بما أنه θ mobile فما تكونش كتساوي زيرو. Et on a trouvé que la dérivée de θ ديال e θ par rapport au temps égale à moins θ point fois le vecteur unitaire ER. Une autre remarque, هاد المرة غادي نهضرو على les coordonnées polaires. Les coordonnées polaires هما هاد les coordonnées هادو اللي هما R et θ، يعني كنحيدو هاداك الزاد. ولا باز بولير هي هاد لا باز هادي، لا باز ER e θ، يعني كنحيدو او زد من لا باز سيلندريك وكنحيدو كذلك زد من لي كوردوني سيلندريك. فاش كينفعونا هاد لي كوردوني بولار؟ بوغ étudier ان موفمون بلان تيل كو زد اي كونستانت، يعني ملي كيكون عندي واحد لو موفمون غير في لو بلان افيك زد كونستانت، يعني هداك لو بوان ام اولا داك لو كور اللي كندرس كيكون ما تيبدلش زد، صافي كتكون في هذيك الحاله لو موفمون بلان يعني زد ما كتبدلش. في هذه الحاله هذه كندرسو اون يوتيليزون لي كوردوني بولار. وغادي نختارو مثلا زد كونستانت، مثلا نختارو زد يساوي زيرو. في هذه الحاله هذه فغادي يكون لو بوان ام اللي هو لو بوان ماتيريال غادي يكون في هذه البلاصه هذه. في هذه الحاله هذه لو بوان ام الا كان ما تيبدلش لالتيتود ديالو او الكوتي في هذه الحاله هذه فغادي ندرسو غير بلي كوردوني بولار. وهنا واحد الملاحظه، حنا سابقا كنا كناخدو هاد لو بوان ام وكنديرو له لا بروجيكسيون على هاد لو بلان او اكس ايغريك، لكن في لي كوردوني بولار ديجا هاد لو بوان ام كيكون يعني مع مع الاو اكس ايغريك، اذا في هاد الحاله هادي كيكون ام هو نفسو اش، صافي. وبالتالي هاد المره في بلاصه ما تكون ار هي لا ديستونس او اش كتكون ار هي لا ديستونس او ام مباشره، لانه ام يساوي اش، ولو فيكتور يونيتير او ار كيكون هو لو فيكتور او ام مقسوم على لو موديول ديال او ام.